أنا قمت بإضافة هدول البيانات، بدي أعملهم ترميز معين أو شكل معين. لو رحت على هاي الأيقونة فول اكستنت بيظهر لي جميع الطبقات الموجودة. طبعا عندي هذا الترميز، نبدأ نخفي جميع الطبقات ونخلي طبقة النقط شغالة. أنا بقدر أغير الترميز الخاص بالطبقة النقطية، بضغط عليها دبل كليك، بروح على سيمبولوجي، بروح على أول خيار اللي هو السنجل سيمبول، بضغط على اوكي. هيك ظهر في نقطة واحدة. واذا بضغط على الاشارة عندنا هون الرمز، بقدر اختار اي رمز انا بدي اياه. مثلا هي اخترت هذا الرمز، ظهر عندي بهذه الطريقة. بقدر اتحكم في الحجم، واقدر اتحكم في اللون وفي الزاوية وفي كثير شغلات. في عنا الاتريبيوت تيبل، جدول البيانات المهم لأي طبقة. بضغط على أي طبقة بدي إياها وبروح على Open Attribute Table. في عنا هدول الحقول الموجودة عنا، موجودة عنا حقل النوع. كل نقطة أنا بقدر أعملها سيلكت وأذهب عليها وأعرف شو نوعها. هذه شجرة نخيل مثلا. إذا بنزل على نقطة أو نوع تاني، هاي شجرة زيتون. أنا عرفت من خلال حقل التايب. إذا أنا بقدر أعمل سيمبولوجي من خلال حقل التايب. فبرجع على الطبقة دبل كليك عليها، وبروح على السيمبولوجي، وبروح على الخيار الثاني وبختار الحقل تايب، وبضغط على add all value. بيظهر لي جميع القيم موجودة في الحقل تايب. بعدها بضغط على اوكي. فانا هيك ظهرت كل نوع شجرة برمز معين. بقدر استبدل هذا الرمز بصورة. يعني لو رحنا على شجرة التين، بضغط عليها، بروح على edit symbol، بختار من خلال التايب picture marker symbol، بختار مثلا شجرة التين، نعمل open واوكي. ظهرت بهاي الصورة. ايضا شجرة الثانية اللي هي الجوز، ايضا هاي الصورة الثالثة. بضغط على اوكي. انا هيك عملت ترميز معين. نقدر انا نكبر هذه الايقونة، بدل هي 8 خليها 20. هي ظهرت عنا بهذا الشكل. هذا بالنسبة للطبقة من نوع نقط. في عنا طبقة من نوع شوارع. بنفس الطريقة بروح على السيمبولوجي، بقدر ان اعمل جميع الشوارع بسيمبل معين بهاي الطريقة. بقدر انه انا من خلال الاوبن اتريبيوت تيبل اشوف شو موجود عندي حقول. بقدر اصنف او ارمز هاي الشوارع. في عنا نوع الشارع اللي هو الف وباء وجيم، بقدر اعمل له ترميز معين من خلال اختيار الحقل المطلوب. بضغط على هذا الخيار، ومن ثم ابلاي اوكي. بعد انا بقدر اتحكم في اي شكل معين، او مثلا بقدر ارجع دبل كليك على الطبقة واضغط رايت كليك واعمل مثلا للأول لجميع الخصائص. بقدر انه مثلا اخليهم حجمهم رقم 3. انا هيك بدلتهم جميعا رقم 3. او بقدر اختار الاشي انا اللي بدي اياه لحاله، اخلي هذا مثلا رقمه 5 وهذا رقمه 1. بغير كل شارع معين او كل طريق معين او كل خط معين بغيره، او بقدر اغير جميع الطرق. طبعا هذا صنف معين من الترميز من السيمبولوجي. في عنا انواع كثيرة، في عنا 5 انواع. طبعا اختصارا للوقت انا بترك لكم المجال تجربوا الترميز. طبعا كل اي نوع ترميز بده يكون يعتمد على الحقول الموجودة. اذا لو رحنا على طبقة من نوع مضلع، نوع طبقة القطع مثلا،
واضغط عليها دبل كليك. هذا النوع تم شرحه، والنوع الثاني ايضا تم شرحه. طبعا النوع الثاني من خلال حقل واحد، انا بقدر اختار حقل، بقدر اختار من خلال ترميز من خلال حقلين. مثلا انا بختار الحقل هاد والحقل هذا مثلا على سبيل المثال، بعمل add all values، بظهر عندنا ترميز من خلال حقلين. اما النوع الثالث والرابع والخامس بترك لكم المجال تجربوه. يعني هذا مثلا النوع اللي خاص بالكميات او كثافة الالوان، بقدر اعمل من خلال الوان معينة، تدرج بالالوان، اللون الاخضر مثلا. نختار الحقل، حقل المساحة بهاي الطريقة. اللي بيكون لونه غامق بيكون مساحته كبيرة، وبيكون لونه فاتح بيكون مساحته قليلة. هذا بالنسبة لتدرج كثافة الألوان. فإن من خلال حجم نقاط أو من خلال حجم سيركل معين، وين ما يكون موجود دائرة كبيرة بتكون مساحة كبيرة، ودائرة صغيرة بتكون مساحة أقل. وأيضا في هذا الشكل، وفي عنا عدد نقاط معين. فأنا اختصار للوقت بترك لكم مجال تجربوا جميع هدول أنواع وتصنيفات السيمبولوجي. لو رجعنا على المقال، موجود عندنا تصنيف أنواع السيمبولوجي. مثلا في عندنا تصنيفات نوعية وبشكل منفرد، وفي عندنا تصنيف كميات، وتصنيف خاص بالرسوم البيانية، أو تصنيف من خلال جدول متعدد حسب الفئة. لكن أهم نقطة إنه أي ترميز بيعتمد على الحقول. يعني شو موجود أنا عندي attribute table، بقدر أصنف من خلاله. بس أنا بقدر أظهر الأرقام، مثلا أرقام القطع من 1 ل10 يظهر بلون معين، من 11 ل20 يظهر بلون آخر. هذا المقصود في الترميز حسب الحقل معين. فإن الموضوع الآخر اللي هو خاص في الليبل، النصوص. لو رحنا على طبقة القطع، نعمل تصنيف عادي، نرجعه زي ما هو بهاي الطريقة، نعمل لون أحمر. طبعا أنا بقدر أختار هولو، يعني بيكون فراغ معين، بيظهر لي فقط الحدود، بيظهر لي فقط الحد. بعدها بختار اللون اللي أنا بدي إياه والحجم اللي بدي إياه. ظهر عندي القطع بهاي الطريقة. بدي أظهر أرقام القطع، فبروح دبل كليك على طبقة البارسل أو رايت كليك وبروبرتيز، وبروح على القسم الخاص في الليبل. أول طريقة عرض للنصوص بشكل منفرد، يعني حقل واحد. أنا مثلا أختار أرقام القطع، بفعل هاي، بقوم بتفعيل هذا الخيار، بعمل عليه تك، بختار الحجم المعين معي 10 مثلا، بختار اللون المعين، وبعدها بعمل ابلاي واوكي. هيك انا ظهر عندي ارقام القطع من خلال الاتريبيوت تيبل. يعني هون عندي رقم 1، لو رحنا عليها دبل كليك زوم تو، عندنا رقم 1 وهي رقم 2 بهاي الطريقة. اما في حالة بدي اظهر اكثر من نص، مثلا روحت على طبقة الأحواض، نعمل ترميز معين لإلها، أخليها لون آخر، لون أزرق مثلا. طبقة الأحياء نعمل ترميز آخر أيضا، رايت كليك عليها، بعدها زوم تو لاير. بدي أظهر عليها نصوص معينة من خلال الإكسبريشن، يعني التعبير معين، بضغط عليه ونختار الحقول المطلوبة. مثلا أنا بدي يظهر اسم البلد، الفيليج، بعدها يظهر رقم الحوض، بعدها يظهر اسم الحي، هاي سيكتور A اللي هو اسم الحي. بضغط على هاي الخيار. هلا بين هدول الخيارين انا بدي اخلي اسم الحي يكون اسفل اسم الحوض واسم البلد. بقوم بحذف هدول النقطتين
اكتب بدالهم VB نيو لاين. بهاي الطريقة بيظهر عندي اسم الحي اسفل اسم الحوض واسم البلد. بضغط على اوكي وبختار لون معين وحجم معين، نضغط على ابلاي اوكي. طبعا ليش ما ظهرت؟ لانه ضروري جدا افعل خيار اظهار الليبل. واضغط اوكي، هيظهر عندي الاسم والبلد او رقم الحوض واسم البلد وتحتيها الحي، تحتيها اسم الحي. طبعا لو رحت على هاي طبقة السيكتور رايت كليك، بقدر انا اخفي الليبل من هون، بقدر اني اضيفه من هذا الخيار.